حبيبي ده لسه صغير. صور يا باشا. ده ايه ده؟ بس ده خلاص كتكوت جنين. ما هذا؟ ده الباشا ده كده ميت اول اهو. حمام يا دكتور وليد. حمام. حمام. ده حمام. طب اكسر لي بقى. ده حمام. السلام عليكم. احنا شفنا البيض دهوت متجمع في شباك غرفة في مكان في المدينة، ويعني مش عارفين البيض دهوت بيض ايه، فبنبدأ نكسر البيض اهوت عشان نعرف، لان البيض فيه أجنة. فأول بيضة هي ظهرت جنين كده زي جنين الحمام بالظبط اهوت. قرب كده يا دكتور محمد. البيضة التانية دي مش واضحة قوي، نشوف البيضة اللي بعد كده. برضه طلع كده يا دكتور جنين صغير برضه اهو. اكسر. هما خافوا منه يكون حاجة وحشة. ده كبير شوية. راح عشان ماشي. كبير شوية. بس كيس المحي ده كبير خالص يا دكتور. حجم الراس كبيرة بالنسبة للجسم. هم المنقار هو اللي هيحدد. شفت يا باشا المنقار عامل ازاي صغير؟ مش حمام ده، لا مش حمام. ليس حمام. شكل المنقار خاصة الفك العلوي. صح؟ ابيض ونازل سنة لتحت. ده ممكن يكون نسور او حاجة. نسر. موضوع شيق صراحة. نسر او صقر. ممكن نشوف الرجلين. شوف الرجلين والريش كده. لا ده متحادل، ده صغير متحادل جامد. افرد الرجلين كده. حتى شكل الرجل غريب شخص دوري. الرجل تحس ان رجل مبططة. رجل مبططة ومخالب. ده شكله نسر. مخالب كبيرة. حتى الأظلاف بتاعته كبيرة. شوف منابتها باينة ازاي يا صبري. ايوه منابتها كبيرة بالنسبة لعمره. وضحت كده. مش حمام ده، لا. كأنه من الطيور الجارحة. ممكن يكون بيت صقر. بس هل الصقر يحط العدد الكبير؟ الريشة يا صبري. ممكن من الريشة ده. ده صقر. ده متحلل خالص اهو. ده الريشة بتاعتها. صور كده يا محمد. ده الريشة بتاعتها اللي اتوجدت في العيش. لا الريش ده مش ريش صقور. مش ريش جوارح. بس الباقي البيض متحلل. ده اكبر حاجة. لا وبعدين ريش الحمام ما بيبقاش كده يا دكتور. الريشه بتاعتي بتبقى عريضه ودي ادخل. بس ده كده من الجوارح. تانية المنقار مع المخالب. المنقار مع حجم الراس. ده جه احد الجوارح. بس هو ايه بقى؟ ما يبانش. العدد كويس عن كده. اي حد يا جماعه يعني يشوف الاجنه اللي احنا طلعناها دهيت. الرجل العريضه دهيت. شوفوا يا جماعه، والاصابع عامله ازاي. قرب يا دكتور محمد. بصوا يا جماعه. وشكل المخالب عامل ازاي. والمنبت بتاع المخلب. والمنبت كمان بصوا يا جماعه عامل زي اظافر. اظافر بيضه. والمنقار والراس بصوا العين عامله ازاي كمان. عين بارزه. تحس ان هي خارجه عن الراس. والمنقار شكل الجمجمه. الراس مع المنقار. وضع مش حمام. فيعني اللي يعرف الطائر دهوت ايه هو، لان البيض دهوت كان موجود في مكان مهجور. والعدد البيض كان حوالي 7 بيضات. وعدد البيض كان 7 بيضات. بصوا ده اكبر الاجنه. واجنه هي صغيره تاني اهوت. جنين صغير وجنين تاني اهوت.
بس الحاجه العجيبه، العين بصوا بارزه من الجمجمه ازاي، والمنقار منقار ابيض كده وسميك، ومخالب الرجل عامله ازاي، تحس ان الاظافر بتاعتها طالعه اهي. وكان طبعا البيت ده لم يكتمل نموه يعني، بس الراجل طبعا خاف لا يكون الحاجه ديت او البيت ده بتاع حاجه وحشه، فيعني اللي يعرف يبقى يعرفنا ان شاء الله. شكرا لحضراتكم.